بانوراما القادسية وفندق المدائن عام 1983 ميلادية. السلام عليكم أعزائي المتابعين، اليوم رجعنا لكم بحلقة جديدة من أهم المناطق التراثية والأثرية في محافظة بغداد العزيزة. طبعا وصلنا إلى المكان هو قريب على مدينة المدائن، مكان جدا غريب. من خلال التصوير في هذا المكان راح ندخل ونشوف شنو هذا المكان. تعالوا ويانا رافقونا. بانوراما القادسية 40 كيلومترا جنوب شرق مدينة بغداد. تقع مدينة المدائن التي كانت عاصمة لكسرى، ويسميها العراقيون سلمان باك، نسبة إلى أول الولاة المسلمين الذين حكموا العراق بعد فتحها سيدنا سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه. كان أبوه دهقانا عظيما كثير الأموال، مسؤولا عن نار المجوس في منطقته، وحاول أن يمهد الأمور لولده سلمان، لكن الله تعالى هدى هذا الفتى إليه سبحانه، ففر من العز المادي إلى الفقر وخدمة العلماء والأحبار في الشام، ثم رضى أن يباع عبدا في يثرب قبل مجيء النبي صلى الله عليه وآله وسلم إليها، فتكون مدينته المنورة ليكون من أتباع الرسول الكريم، ويعود بعد ذلك إلى المدائن حاكما مكان كسرى وهاديا إلى شرع المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. أعزائي المتابعين، طبعا هذا البناء الغريب هو يسمى بانوراما أو المسبح العجيب اللي موجود في مدينة المدائن. تعالوا يعني راح ندخل داخل هذا البناء، لأن البناء الارتفاع مالته أكثر من 52 أو 53 متر. بناء مالته جدا غريب، أول مرة نلاحظ هيك بناء على شكل زقورة أو على شكل هرم. تعالوا ويانا راح ندخل إلى داخل هذا البناء، ولو هو البناء شوي مفلش ومن الداخل أظلم. بالقرب من إيوان كسرى بناء ضخم ضم بين جنباته بانوراما القادسية بأيامها الأربعة: اليوم الأول إرماث وليلة الهداة، واليوم الثاني أغواث وليلة السواد، واليوم الثالث عماس أو عواس وليلة الهرير، واليوم الرابع القادسية. الدرج مالته على شكل ملوية، صور فيه مبدعون من نحاتين، وعلى شكل دائري طوله 110 متر وارتفاعه 15 متر بمساحة 1650 متر مربع. المعركة الخالدة من بدايتها إلى نهايتها، حيث رسمت على الجدران البعيدة أرض المعركة والمقاتلون من كلا الطرفين، فإذا اقترب المشهد وجدته ينقلب. شوف هو عبارة عن طوابق. هسه هذا طابق، عبارة عن طوابق. هذا هسه الطابق الأول. تعال راح نصعد إلى الطابق الثاني. بخاف فتحوا لنا. وين خلينا نشوف. ها؟ سفيت مدري شنو. تبع عباس غير جيب لايتك القوي. لايت واجد ما اتوقع يتشظم. بالسيارة وغير؟ السيارة. تعال راح نصعد لفوق. ترى تبغاك تخاف قدامك نقرا منك طايح. كلها فتحات. كل شيء ما مبين بالتصوير تدري؟ هسه يضوي على وجهك. راح نصعد للطابق الفوق. تعال شوف قد الارتفاع. كل شيء ما مبين. شوف الارتفاع مالته تقريبا 52 متر. يبغى اشترك يا عم، يبغى اشترك. هسه صار الضوء منها. تعال وصلنا الى نهايه هذا البناء الغريب اللي موجود مدينة المدائن، يسمى بانوراما. بناء فريد من نوعه وغريب جدا. وصلنا اخيرا الى السطح. وصلنا اخيرا الى
سطح هذا البناء الارتفاع مالته اكثر من 52 متر. البناء مالته على شكل مخروطي او على شكل زقوره او هرم. فإذا اقترب المشهد وجدته ينقلب إلى شخوص وأجسام وشجر وصخور ورمل. البانوراما صممها ونفذها خبراء من كوريا الشمالية بإشراف أساتذة وفنانين متخصصين من جامعة بغداد وباقي المؤسسات العراقية. والبناية بشكلها العام تضم 4 قاعات أعدت لإقامة متحف للآثار والتراث. طبعا هنا كانت اكو فكره عسكريه او نقطه عسكريه موجوده، لان هاي الاكياس مالتهم موجوده هنا، اللي مسوين هنا نقاط مال مراقبه او برج مراقبه، مسوين هذا المكان لانه مرتفع كلش. مثل ما تشوفون هاي الارتفاع مالته اللي بيوصل الجوانه. تعال خراويكم اللي هو موجود مقابله ايوان كسرى او طاق كسرى اللي موجود بمدينه المدائن. لإقامة متحف للآثار والتراث وسينما لعرض أفلام التاريخ وقاعة اجتماعات ومكتبة ومرافق للإدارة والخدمات والحراسة. وكلف المشروع بما فيه القرية السياحية ما يقارب 7 ملايين دينار ونصف. مقابل هذا البناء يوجد هو ايوان كسرى او طاق كسرى اللي موجود في مدينة المدائن، وايضا مقابله مرقد الصحابي الجليل سلمان المحمدي والحذيفة بن اليمان. أعزائي المتابعين تعالوا ويانا راح نتجول ببقية هذا المكان ونراميكم البناء مالته اللي على شكل هرم. شكل بناء مالته غريب جدا، يعتبر من أغرب الأماكن السياحية اللي موجود في مدينة المدائن. تعالوا ويانا راح نتجول ببقية المكان. قلت لكم المكان مهجور، ويعني يعتبر هذا المكان سوى نقطة عسكرية أو نقطة مرابطة للجيش العراقي، حتى موجود من مخلفات العتاد مالتهم اللي موجود. هاي الطلقة هي مال قناص، بالإضافة إلى ذني العبوات أو البوش اللي موجود بهذا المكان. بعد ما صعدنا إلى سطح هذا البناء أو ما يسمى بمسبح بانوراما، راح ننزل جوا ونراويكم الظلام الدامس اللي موجود داخل هذا الدرج، لأن كل شيء ما نشوف. دير بالك هاي اكو أسلاك، دير بالك من هذا، لأن هذا مذهوب، خاف واحد يجي يتأخر فيه. ضوي ترى ما اشوف. درج أضخم، كل شيء ما جاي نشوفه. تعال. ضوي على راسك فيه. بعد ما اشوف انا. لا ضوي يلا. الله. دير بالك لا تجي على الحائط خاف. على الجنب. أخيرا وصلنا إلى أسفل هذا البناء الغريب اللي موجود بمدينة المدائن. طبعا قلنا نهار، بالوسط ليل والسطح نهار. وين كنا احنا؟ كنا بالليل وطلعنا السوق. اي. ونفذ مشروع البناية الكلي شركة المقاولات العراقية، وتسلمت المؤسسة العامة للآثار البناية من أمانة العاصمة بغداد، وافتتحت في 17 تموز عام 1980، وكانت تعد الخامسة من نوعها في العالم، حيث توجد 2 في الاتحاد السوفيتي السابق موسكو، والثالثة في بلجيكا، والرابعة في كوريا الشمالية. وكانت تعد من الإنجازات الرائعة والقومية والوطنية والسياحية. هذا الفلين شقد البناء مالته راتبينه، يعني تخلي هذا الفلين بالبناء مالته حتى الحائط ما يتفلش، يعني يتمدد. هذا الطابق الارضي. هذا الطابق الارضي، بس تعال نشوف شو هسه. راح ننزل الطابق الارضي، خلينا نشوف. طابق خوك حيوان شيء. مو كبير كلش.
طبعا مفلش مو بنيت. هذه الموتورات من المصباح، هذا مصباح. مو هذا. وكانت تعد من الإنجازات الرائعة القومية والوطنية والسياحية والتاريخية التي صممت في شكلها الخارجي على شكل أبراج الدفاع الحصينة، قاعدتها مربعة، ضلعها من الأسفل 50 متر ومن الأعلى 40 متر. بانوراما القادسية هذا الصرح العظيم تم تدميرها عام 2003. كانت تضم بانوراما جميلة وفندق ومسبح. أعزائي المتابعين، حلقتنا لهذا اليوم من أهم المسابح العجيبة في مدينة المدائن وهو بانوراما. انتظرونا في حلقة قادمة إن شاء الله، ولا تنسون الاشتراك بقناة اليوتيوب وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل ما هو جديد. وانتظرونا في حلقة قادمة إن شاء الله. نستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله عجبكم الفيديو لهذا اليوم، وأتمنى تسوون لايكات ودعم للحساب وللقناة وأيضا للفيديو، لأن بصراحة ماكو أي تفاعل من عندكم، ما جاي تتفاعلون ويانا ولا جاي تسوون لايكات ولا دعم للقناة. ما أعرف ليش، احتمال فيديوهاتنا ما عجبتكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.